أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه. الله. أكرمي مثواه وعسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. ما شاء الله. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث. ما شاء الله. والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. الله. ما شاء الله. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ما شاء الله. ما شاء الله. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب. الله. ما شاء الله. ما شاء الله. وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله. الله. ما شاء الله. ما شاء الله. بارك الله في عمرك. قال معاذ الله إنه
شاء الله. ولقد همت به وهم بها لولا سبحان الله. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء. الله. إنه من عبادنا المخلصين. ما شاء الله. الله. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله. ما شاء الله. ما شاء الله. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح ولقد همت به وهم بها لولا ربه. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. الله. بارك الله في عمرك. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. الله. ما شاء الله. ما شاء الله. قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها
إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. ما شاء الله. وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. الله ما شاء الله ما شاء الله. فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. سبحان الله. بارك الله في عمرك. الله. يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. صدق الله